السلام عليكم يا بنات. من الوصفات اللذيذة والسهلة والجميلة واللي حتاخد عقلكم أصابع الدجاج بطريقة تحفة وحشوة تحفة. نشوفوا طريقتها مع بعض. أول حاجة عندي هنا صدور الدجاج من كوبا، خليتهم لنير تختلجهم وبعدين غسلتهم كويس، وجبت ست البيت من مجموعة الشحن من ديكا كيلو، تبارك الرحمن عليها طبعا تضرب كل شيء. فيها مكعبات الدجاج، توابل من شبيت، حطيت تومة جافة، بصل جاف، فلفل أحمر، فلفل مدخن، زنجبيل وفلفل أسود، وبلهم كلها فايحة شبيت وزبنية أو خلطات. شوفوا ست بيت ديكاكيلة كيف رحت الدجاج الله يبارك. بعدها خديت قطعة ودرتها بين ورق زبدة، فطحتها، حطيت فيها صبع من الجبنة الموتزاريلا وزبتها زيتون. أنا استخدمت غالية، أنتم تقدروا تستخدموا أي نوعية تبوها سواء أسود أو أخضر، وبعدين لفوها بالطريقة هذه ونكبسوها كويس. باش تجينا الحشوة في النص لازم نديروها بالطريقة الرولة هذه، بعدين لفوها في النايلو وندخلوها الفريز. لازم تخش للفريز باش بعدين لما تغطسوها في الدحي والخبزة المرحية تبدأ شادة روحها وتقدروا تتحكموا فيها. وهذه بعد ما جمدت خليتها تفتر شوية، وبعدين غطستها في الدقيق، وبعدين في الدحي مخلطاتها بشوية حليب. آخر حاجة في خبزة مرحية وتكون منكهة، شوية توابل هيك من شبيت نفسهم، بعدين دحي تاني بعد الخبزة، وبعدين خبزة. علاش باش تديرلنا طبقتين ويبدو مقرمشات وسميكات. بعدها خديت زيت مقورينها، نستخدم فيه طبعا في القلي وفي كل شيء. حطيتها فصل قلاية، عبيتها بالزيت، وزي العادة قلايتي حتى هي من ديكاكيلة وما اخدتش وقت، وهذه النتيجة النهائية جميلة لذيذة تجنن بنتها. لونها بودري مش لأنها مش طيبة يا بنات، لأن فيها فلفل مدخن وفلفل أحمر، حلوة بنتها جديات رهيبة. تاكل باردة كمقبلات، وتقدروا تاكلوها سخونة كطبق رئيسي، خصيصة في الصوصات ومع طويسة سيرما مصقعة ومندية زي الشاني هذه متاع الغلال. السلام عليكم.